الله، السلام عليكم. Bon خاوتي، سمحونا، la connexion ثقيله، c'est pour ça ما درتش ال live. هاي السلعة اللي جات اليوم، فيها la couleur، فيها الميزان، الله يبارك، فيها القرون. هاي السلعه، سمحونا برك ما درناش ال live. هذيك السلعة خاوتي فيها اثنين، فيها ارباع، فيها سداس.